صالو مزالاف، كنتمنى تكونوا بخير. نكمل معكم الدروس، راه كنشوف لي كومونتير ديالكم. بالنسبه للتلاميذ ديال الثامنه، راه انا تافونسيت معكم، يعني واخا كتقولوا لي كملي الدروس كتشوفوني تعطلت، غير حيت كنخدم حتى لي نيفو الاخرين، السابعه السادس التاسعه السانكيام، عليها ما كنت شاده غير النيفو ديالكم كنت نبقى نحط يوميا. ولكن انا مافونس، يعني بعد ما نقدر نحط لكم جوج ديال لي فيديو. خدمت معكم يعني كتذكير، خدمت معكم الدرس الاول ياك ديال لا اون، يعني لا بروميير باج، الصفحه الاولى ديال الجورنال سميتها لا اون. خدمنا الدرس الثاني، ومن بعد درنا درس فيه الكتوبه بجوج، يعني نتوما كتقراو باركور والتلاميذ الاخرين الجهه الاخرى اللي كتقرا بفرونسي او كوليج، يعني عندكم تقريبا نفس الحاجه غير الطريقه مبدله. اما انت كتقراو بحاجه وحده الجورنال، بعد ملي غنفوتوا الجورنال وغنساليو الجورنال غندوزو لحاجه اخرى، غتقراو الفي ديفير كيفاش تكتبوا واحد الفي ديفير، من بعد نعلمكم شنو هو الفي ديفير، كيفاش نديروا لافيش. المهم كاين بزاف ديال الحاجات غنقراوهم، ولكن حتى غتكون دوزتو الامتحان الاول في الجورنال كيفاش تصايبوا الجورنال، عاد دوزو لدروس اخرين وقواعد اخرين ان شاء الله. دونك دابا غنشوفوا اكتيفيتي ليكتور. دونك انا ندخل وغادا نشرح لكم، واي حاجه خليوها لي في لي كومونتير راه كنقراها وكناخذ بعين الاعتبار. دونك دابا عندنا باج 15، انا لو تيتر. دونك هذا هو الدرس اللي عندنا، صفحه 15 اكتيفيتي ليكتور. هنا العنوان ديال هاد لاكتيفيتي ايدونتيفيي لا فيزي دي زارتيكل ا بارتير دي تيتر. حنا قرينا لارتيكل، قرينا لا اون، شفنا لي كومبوزون ديالها كيفاش نكتبوها، يعني تافونسيت معكم وصلنا حتى للمرحله كيفاش تعلموا تكتبوها. دابا قالك نشوفوا لا فيزي دي زارتيكل، الهدف يعني لا فيزي شنو كتبغيو يوصلوا لنا داك لي زارتيكل داك المقالات ا بارتير دي تيتر، يعني من خلال العناوين ديال المقاله شنو الهدف ديالها، شنو بغات توصل لنا. من بعد وغادي نشوفوا داكشي نمشيو شويه بشويه. دونك اول سؤال نطرحوه، يعني الاستاذ ملي قبل ما يبداو يشوف لكم الاسئله اللي كاينه في الكتاب، يعني اسئله كيف ما كتشوف مثلا يقدر يقول لك دو كيل دوكيمون ساجيتيل، يعني يلاه عاد تشوف اول حاجه يقول لك هذا الدوكيمون شنو هذا. دونك هذا سي لا اون دان جورنال، شنو هادشي؟ هذه راه لا اون دان جورنال. دونك مثلا كيستيون اخرى يقدر يقول لك شنو هي لا اون، سي كوا لا اون؟ دونك لا اون سي لا بروميير باج دان جورنال. انا كنذكركم دونك دو كيل تيب دو جورنال il s'agit ولا s'agit-il، يعني جورنال. دونك هذا جورنال سكولير، هذا جورنال شنو هو؟ الثقافي، الرياضه، هذا جورنال سكولير كنصايبوه حنا، كنصايبوه التلاميذ. دونك سميتو جورنال. شنو نوع هذا الجورنال هذا اللي عندكم؟ هذا النوع ديالو في الامتحان يعطيك شنو هو لو تيب، نوع الجورنال. كاع اللي غنقراو تيب واحد غنقراو هو جورنال سكولير، ما تنساوش هذه. نوع واحد اللي غنقراو ديال الجورنال هو جورنال سكولير، اننا حنا تلاميذ كنصايبوا جورنال خاص بنا، اذا نوع الجورنال جورنال سكولير. دونك نوريكم الكماله ديال هذه حيت باش زوميتها وقربتها ما بانش لكم. دونك هاد لا اون هذه راه فيها بزاف، هذه غير الفوق فين كاين لو بوندون مونشيت، هذه الكماله ديالها الاخر لتحت. دونك هاد لتحت هادو اللي كيكونوا هنايا هادو سون دي روبريك، هادو هما لي روبريك ديال جورنال. مثلا كندير فيهم مواضيع لي دومين، كندير لا الفن، السينما، الثقافات، التياتر، لي روبريك. من بعد نزيدو نتعمقوا نشوفوا شنو هما لي روبريك. ولكن يعني مثلا قال لكم استاذ كيلوني لا سورس، شنو هي لا سورس؟ لا سورس ديما هي هذه اللي درت لكم اطار كتكون لتحت، يعني منين واخدينها هاد لا سورس هذه، منين واخدينها؟ منين؟ من شي كتاب، واخدينها من شي رومون، من شي قصه. دونك هذه اون سورس دانترنيت، هذه واخدين هاد لا سورس هذه من الانترنت، يعني المصدر ديالها منين؟ من الانترنت، واخدين هاد لارتيكل. دونك غادي لكم على هاد الجورنال ديالنا. دابا ندوزو لي كيسيون، اللي كاينين في الكتاب، كنخرجوا هاد لي كيسيون من خلال هذيك لا اون اللي كنشوفوا فيها مزيان ونخرجوا معلومات. هنا لا بروميير كيسيون قال لك جوبسيرف لا اون، شوف فيها اي جو روبير لي زيليمون كي كونستيتيو سيت باج. قالك جبد لينا المكونات اللي يعني العناصر اللي كتكون لنا هاد لاباج. شنو فيها؟ كيف ما شفنا كاين لو بوندون، هاد الجهه الفوق كاين لو بوندون، كاين بزاف، كاين لي تيتر، العناوين، كاين لي زيلوستراسيون، كاين التصاور. دونك غير بالنسبه للصوت انا راه مخسر لي الباف، عليها كيتسمع الصوت بحال هكا. ومشيت خرجت من يعني في الدار، مشيت لشي هادي كتسمع شي زعما بعد شي شويه ساعه كيتسمع صداع ديال الزنقه. المهم هنا عندنا لي ديتون، قلت لكم من بعد غنشرح لكم شنو هو لي ديتون. المهم لي ديتون هو التوجه ديال الجورنال، كيكتبوا كيقول هذا الجورنال ديالنا شنو فيه، كيهضر لينا على الفن، كيهضر لنا على الثقافه، يعني كتبقى تعطينا تعد قلنا الجورنال شنو سميتو، شكون صايبو، رئيس التحرير. دونك بحال هكا هذاك لي ديتون كيتصايب بوحدو في حصه اخرى، هذاك حتى تقراو.
دونك هنايا وعندنا الكماله هما لي ريبريك، هادو هما المكونات لي زيليمون اللي كيتكون منهم الجورنال. عندنا لي زارتيكل، عندنا لي تيتر، لي زوليستراسيون تصاور، لو بوندون، مونشيت، لي ديتوريال، لي روبريك. دونك هادو هما لو فونتر يعني اللي كتكون في الميليو، عندنا لا تريبين، سو تريبين. دونك هادو سون لي زانفورماسيون. دونك هما هادو. هنا نشوفو قالك غولوفي لو نون دو جورنال. شنو سميت الجورنال؟ دونك نرجعو للجورنال ديالنا هو هذا. دونك الجورنال هنا شنو سميتو؟ دونك جون كيت بور فو. دونك جورنال عنوان، اختاروا لينا عنوان، كنمشي نشد داك العنوان كنكتبو هذا هو لو نون دو جورنال. دونك هنا شنو قالك السؤال اللي تحت منه لو بوبليك اوكيل il s'adresse. هاد الجورنال هذا لمن موجه؟ شكون هو لو بوبليك يعني شكون هما الفئه المستهدفه؟ لمن مصيفط لينا؟ واش مصيفط لنا السياسيين، مصيفط للوزراء؟ شنو هي الفئه اللي كيخصها هاد الجورنال هذا؟ يعني لو بوبليك الجمهور ديال هاد الجورنال هذا. دونك بيان سور لو بوبليك يعني هنايا كيهضر لينا على اي حاجه عندها علاقه بما انه جورنال سكولير. اذا لو بوبليك هما لي زيليف اللي هما لي زونفون لي زيليف. دابا ندوزو للطابلو. جو فورميل دونك سي طابلو سي. جو كومبليت لو طابلو سويفون. يعني من الجورنال غادي نخرجوا هاد المعلومات هادو. قالك دات اباريسيون و نيميرو. هنا راه عندكم مكتوبه ديجا، كان عندي انني كنت مخرجه فيه. دونك هنايا شنو افريل، ماشي انا اللي مخرجه، المهم الكتاب ديال شي تلميذ تقولوا شتي خطا خايب. دونك هنايا عندنا دات دو باريسيون افريل 2016. لا دات دو باريسيون يعني التاريخ اللي كاين في الجورنال. كتمشي للجورنال كتقلب على التاريخ اللي عندنا كتلقى افريل 2016. نيميرو نمره الجورنال. دونك غتقلب على ان غتلقى حداها نمره هي هادي ان 2. نهبطوا لتحت لي زوتور دو جورنال. هنا كنلقاو الكاتب. كاين عندنا ايناس بالخيري، هذه كاينه في ليديتوريال سميه كسميه. هنا لا دوفيز دو جورنال يعني الثمن ديالو بشحال. دونك هاد الثمن هذا جورنال سكولير كيصايبوه التلاميذ ماشي باش يبيعوه، هذا ما كيتباعش، اذا غراتوي يعني فابور. لو تيم هو الموضوع. هاد الجورنال هذا على ايش كيهضر؟ شنو هو الموضوع ديالو بالضبط؟ اذا خصنا نمشيو للعنوان ديال المقالات ونشوف المقاله على ايش كتهضر باش نعرف الموضوع، يعني الفكره اللي عندنا ناخذها من الموضوع انايا. دونك نرجعوا دابا للجورنال ديالنا، نرجعوا للجورنال وتشوفوا العنوان اللي كاين عندنا، داك العنوان كبير، ونشوفوا لو تيم هو هذا فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم. يعني كتحارب ضد شنو؟ لو راسيزم يعني العنصريه. هذا كعنوان. دونك غنجي نكتبو هو لو تيم هنايا لوت يعني الموضوع اللي كهضرنا عليه. مثلا كيكون موضوع ديال التسامح، موضوع ديال الفقر، موضوع ديال اي حاجه، مواضيع في الحياه. دونك هنايا لي روبريك هادو اللي هنايا قال لك لي روبريك شنو مكتوب فيهم؟ بواسون دافريل، فواياج اون بروفونس. دونك هادوك هما المعلومات اللي غتكتبوهم في لي ديفيرون روبريك. يعني لي روبريك هما المقالات اللي كيكونوا لتحت، حنا نقولوا لهم مقالات، دومين، مجالات ديال الجورنال كيهضر على الفن على هادي. دونك شنو عندنا اخر حاجه في الطابلو؟ لا فالور فييكولي يعني شنو هي القيمه، شنو بغى يوصل لينا هادشي. هاد العنوان المقاله اللي فيه الغاسيزم وهذا الشيء العنصريه، شنو هي لا فالور اللي غتوصل لينا، ولا شنو هو، شنو خصنا، شنو القيمه، شنو لا لوسون، شنو الحكمه اللي خصنا ناخذوها. دونك هنايا شنو عندنا؟ يعني شنو هو الميساج اللي غيوصل لينا من هذا الشيء اننا خصنا نحاربوا هذه. اذا خص تكون ليومانيزم ولا توليرونس يعني التسامح. دونك ندوزو لي زوطخ كيسيون. يعني عندكم في الصفحه الاخرى كانوا شي وحدين كيقول لي كملي الطابلو ما درتيش واحد الطابلو. دونك كتعتمد غير على الاسئله ديال النص والفهم وهذه، ولكن بما انكم كتبغيو تخرج كامل انا دابا دزت حتى الطابلو الاخر نخرجوه باش ما يبقاش عندكم مشكل. اذا هنا السؤال جولي لا اون، قالك نقرا لا اون اي جو كومبليت لو طابلو ونعمر الطابلو. باش غنعمرو؟ نخرج لي تيتر يعني عنوان شي مقاله، هذاك العنوان اللي غنخرجو تيب دو فراز، نقول شنو هو نوع الجمله، واش جمله اسميه، جمله فعليه، جمله فيها الاستفهام، يعني شنو نوع داك لا فراز. فيزي نقول الفيزي ديالها، الهدف ديالها، الهدف ديال داك لا فراز هذيك، يعني نجبد العناوين المقالات اللي عندي تما. نقول شنو هي داك العنوان كجمله، جمله مناش مركبه، داك العنوان مناش مركبه الجمله ديالو، واش جمله فيها استفهام، واش جمله اخباريه، واش جمله عادي، واش جمله فعليه، واش اسميه فيها الاسم. يعني داك العباره انا كعنوان اختاريت عنوان ديال شي مقاله ونقول نحاربوا ضد الهدر المدرسي ولا شي حاجه، هاد الجمله هذه ديالي
مناش مكونه ليا، ونقول فيزي الهدف منها شنو بغات توصل ولو تيم والموضوع ديالها. دونك هنايا عندنا بزاف ديال لي فراز نعطيهم لكم على شكل طابلو. هذا الطابلو صغير ما غاديش يقدنا، انا دونك عطيتكم العناوين المقالات اللي عندنا هنايا في هذا الطابلو هذا. دونك نشوفوا الجهه اللي بالصفر لو تيتر، نشوفوا التيتر الاول فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم، هذاك الفيديو اللي شفناه ديال كتحارب ضد الغاسيزم العنصريه. نشوفوا قال لك تيب دو فراز، شنو نوع هاد الجمله؟ هاد فيديو دو لوت كونتر لو راسيزم، دونك فيديو دو لوت هاد نوع الجمله شنو؟ فراز نومينال، قال لك جمله اسميه نومينال حيت ما كاينش فيها فيرب. ها هي فيديو دو لوت محاربه كونتر ضد، دونك ما كاينش فعل، اذا جمله اسميه. ديكلاراتيف اخباريه كتخبرنا، كتعطينا كتديكلاري بشي حاجه. فيزي نشوفوا لا فيزي شنو الفيزي ديالها، يعني الهدف ديال هذه شنو بغات توصل لينا. دونك انسيتاتيف يعني كتحثك على واحد الحاجه، انك خصك دير يعني سونسيبيليزي توعيه، كتوعيك ضد واحد الحاجه. دونك لو تيم هنايا التيم ديالها الموضوع ديالها هذا العنوان هذا موضوع شنو الموضوع ديالو اش كيهضر على لو راسيزم العنصريه ولا توليرونس، يعني الميساج اللي وصل لنا خص يكون لا توليرونس ولا كيهضر على حتى لا توليرونس التسامح. نشوفوا داكشي اللي بالزرق العنوان الاخر عندنا تيفي فونتين ايغاليتي نيوز يعني اخبار. تيب دو فراز شنو نوع هاد الجمله؟ حتى هي فراز نومينال اسميه. ديكلاراتيف كديكلاري شنو هو الفيزي ديالها، يعني الهدف ديالها شنو غتوصل لينا. حتى هي انسيتاتيف. دونك لو تيم ديالها لي دروا دو لوم، عندنا اللي بالصفر هذيك مقاله اخرى عنوان عاوتاني شنو لو تيب ديالها فراز نومينال. انفورماتيف يعني اخباريه كتخبرنا بشي حاجه، الاخرى ديكلاراتيف اخباريه. هنا لي تيم يعني كيهضروا على لي بروبليم سوسيو المشاكل الاجتماعيه لاكسيالو. دونك بحال هكا كتعمروا هاد لو طابلو.